بيصير يا مختار؟ هي اخرتها يا شيخ طاهر؟ استحي على دمك ابو عبدو، استحي على دمك وعرف حالك ايش عم تحكي. والله مالي غدران اصطبر اكثر من هيك يا جماعة، ايش بكم انتم كمان؟ هي ورثة جدي ومن حقي اخذها بقى، وانتم وعدتوني وعطيتوني مهلة، والمهلة خلصت. خيو انا قبلان اخذ البيت والقهوة وارجع بيتي ودكاني مقابل 500 رشادية. شو؟ والله كثير فهمان، انت ممنوع من الدخلة على الحارة، بدك تتملك فيها كمان؟ بلاها مختار، ما راح اتملك بالحارة، انا حبيت اهون على اخوي ابو بكري. خيو انت لاقي لي حل غير هالحل وانا قبلان. انا موافق يا جماعة. على ايش موافق؟ اعطيه البيت والقهوة لابو عبدو وارجع له بيته ودكانته، وهيك بنكون خالصين. ايش هالحكي يا ابو بكري؟ بدك ايانا نسمح له يرجع على الحارة مرة ثانية؟ لا خيو، انا ماني رجعان على الحارة طاول، انا راح استلم املاكي واقفل عليها لبين ما الاقي لها تصريفه، او لحتى انتم تسامحوني وتسمحوا لي ارجع على الحارة. مهلة يومين؟ ايه يومين، لذلك من بكره الله يرضى عليكي خلي بكري ينقل الاغراض على بيت عمه فوزي. يعني بدنا نبرك ببيت فوزي؟ ايش بدنا نسوي؟ ما نبرك ببيت فوزي لبين ما الله يفرجها. مثل ما بدك. مسيك هي مفاتيح القهوة والبيت ومفاتيح بيتك ودكانتك، وهي عقد الملكية موقع من أبو سليم وبشهادة الشيخ طاهر مشرف. الله يعوض عليك. وهلا خلصنا من قصة ميرة جدك؟ خلصنا مختار. تعال لك ابصم لي على براءة الذمة لأبو بكري. هون؟ هون ايه. ها؟ وهي بصمنا. هو بكري خليها هي معك. اسمع يا ابو عبدو، هلا صار لك ملكية هون بالحارة، بس انت بتعرف انه في عليك فرمان بمنع دخولك الحارة. اشو؟ سوا مختار، في فرمان بيمنعني من الجاية على الحارة. ايه، وهالفرمان ماشي مفعوله لبين ما نعفي نحن عنك. يعني لا تقول لحالك صار لك مسمار جحي بالحارة وتنط لي كل يوم والتاني. لا مختار، لا يبقى بالك، ما راح اجي على الحارة الا باذنكم وعلمكم ولحتى ترضوا علي، لانه انا الله تاب علي من مشاكل وصرت حباب. ليش نحن ايش بدنا غير تحط عقلك براسك حتى نرضى عليك ونرجعك مرة تانية على الحارة؟ بس وأنا بدي أبيع بيت أبو بكري والقهوة، بقى لا تعتبوا علي إذا جبت زبونات يتفرجوا عليهم. هاي عم بخبركم من هلأ. ها نحن بالحارة ما منبيع لغريب، يعني بدك تستنى حدا من الحارة يشتري. آه؟ إيش عليه؟ بستنى. اللي استنى طميرة جده كل الوقت بستنى كمان شوي زيادة. سلام عليكم. أبو عبدو، قبل ما تمشي أعطيني عنوانك مشان إذا أجى شرا نبعت عليك. مو على راسي مختار، علي الحلال كل عمرك كبير وقلبك على أهل الحارة. سجل الأدريس تبعي لله.